بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. الله أكبر. ما شاء الله. الله يبارك فيك. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله يا عزيز يا حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أكيد أكيد أكيد. ما شاء الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم. يا رب مستقيم. الله اللهم اهدنا يا رب. الله صراط